نريمان شوفي عمتي، شوفي ليه عم تصرخ؟ شبك وطي صوتك. ما بدي، هيدي البشارة. شوفي راغب رجع من حيفا وجايب لك هدية ما بيحملها عقل. شو هي؟ جاب لك زيد. شو؟ سمع انه زيد بحيفا، راح جابه واجا. زيد عايش منه ميت. شفتوا؟ شفتوا؟ قلت لكم زيد عايش، قلت لكم زيد عايش، ما حدا صدقني. قلت لكم الميت بيندفن بقبر، ما حدا صدقني. شفتوا؟ هيدا القلب ما بيكذب. نريمان حبيبتي هدي شوي. وينه هلا؟ بالمضافة مع الرجال، بس مش هون القصة. ما بدي اسمع شيء، مليت منكم ومن قصصكم، مليت منكم ومن قصصكم. قلت لكم زيد عايش، ما حدا صدقني. لا حدا يقرب مني، ما بدي اسمع شيء. قلت لكم زيد راجع، ما صدقتوني. صدقتوا هلا؟ صدقتوا؟ صدقتوا؟ شو القصة ولك عمتي؟ ضبي لي هدمالي وهدمال الولد، بدي لحق اخلص الستر قبل ما يجي زيد. حبيبتي تقبلين ان شاء الله، بدك تروقي شوي تيرجع بيي ونفهم. شو بدنا نفهم؟ قلت لكم زيد عايش، ما حدا صدقني. طيب طيب هدي عنك شوي. كيف شكلي؟ منيح؟ هو ما رح يجي فورا ما هيك؟ ليش بتصيري شوفي؟ كيف يعني؟ حبيبتي تقبليني، بدك تروقي شوي تيرجع بيي ونفهم شو صاير. ويا ستي حتى لو اجى هلا وشافك رح يطير عقله فيكي، بتجنني. تقبريني ان شاء الله. الله، قلت لكم انه زيد عايش. روقي شوي عم بتشكيني بالإبرة. هي ما تبلغ الضحكة. لازم خلص السترة، قلت لكم هي سترة ما رح يلبسها الا صاحبها.